ملكي سلام سلام زهنسك نبلك سلام كمي لهم كمي تخونوا زهنسك نبلك أنا سلامية እግዚአብሔር ይመስገን ሰላም ክትኾኑ ናይ ኩሉ ግዜ ትምኒተዩ ናብ ቻነሌ ሓድሽ ትመፁ ዘለኹም ላይክ ሰብስክራይብ ምግባር ቤተሰብ ኩንኹም ቤተሰብ ዝኾንኩም ድማ ከምቲ ናይ ኩሉ ግዜ ምትባዕኹም ኣይፈለኒ እናወልክየ أنا كل جزء نعخاتم تقامي زولكم فيديو كامسرح دحرايولني اسخاتمون بتقعمكم لايك ورليهم بتقعميان خا كشاف خالي بخالي أسحق أي أزناق عايز خون فيديو زرح لكم حازقن بزح سلازج متشوني أمهاري لكم فيديوهات ودما لأنا كتأكم زولكم فيديو يزسرح كفتي حدا دما أنا لما عنتي كفتم نقرم زنوركم في الليلة نايلما عنتي دما ملختي حزلكم متزلخو ملختي حنت حفتنا أو حقنا أو تعدي نيرة بحقي أو إثيوبيا خيدا أو تجري زقت أمانة جريء خنا نقرأكم إذا حفتي تايلاتني بيانس أزي صرح يوزلخي أو ناي يوتيوب فيسبوك لينك أصل زخانكو على هذا الفيديوهات حلو في لسلال صرحنا بقرأ الفلت أساس سللخونكو تايلاتني بيانس نبزح السبات تزيد حنكي إن حدا نخلت السبات تدحن سلة تقلي إذا فيديو زي أتقدس كسرح اللي إيلاتني السلمة أو سدتني رعد مسكداز قدما تلمتي كنا نقولكم مالتيو تلمت بتلي أو زحزي ساعات زلنا يو أنا حنام بدعم أزيو وناقلنا إذا خير زلو كونتات قدم كونتات كوا صبق هو توالات نبره دحري كونتات كن بتلي أو تجري أزيو أو حمق درجة يزركب طلمت بحد عينت طلمت تشوم دايا زي تغير بستفعل لهم ملك عخا تطلم بولد خا ببيتسب كاي خد خايم بنبرت كاتطلمي خا بحدر كاتطلمي خا بجنزب كاتطلمي خا كوتاس بزح نجار ولا بستزارو كاي قال ود مسخ زي والكاي نجارات ون يتقلميو بزح نجار كا أو سوشيال ميديا دك استعباتنا يكون دك توعتيو كوانا تمهارو أو هوس كمزي يجات بيلو شرك جبر كله لجيزاو تاينانو الواي وينانو لجيزاو مالتي وي كمزي اللديو وي كمزي كي جبار دو وي كمزي كي سرحينا نبلمبر أين تنقو قلنا أجد أما زحفتي زجت أما تايو أبز عدي تنبر مو كم تناي ما نيوسف سدت كعدي خديه ودما لو ولد لابس دليل كحسب كلها قديتها أزيزنا جرزت كمال إلا لنا ناي كلتنا دليتنا كلتنا حسابي الناس حفتنا ذي أخا أجزاهير أملاخ حق زوا أبز عدي تغميد أسريحة جزئة جزا مس جزء دما نبرت جزئة مالتي نبرت كتجزألو زخالات أو تجري كيرها زي كأل كوينو زي كونس الناس وزروا مسمع ويدما زي مدمات أو عد خيرس أيو صيب ماليو إن خنا نقرأكم زدولو خنا قرت أيو بنبرت يا تتقلي ما مالتيو نبرت دما كل نجار ودادئة أو زي كوينا نهي حجزة ملو يا تتقلي منا بحمسة بس الساشح هيكوني معركة كلتميتي حمسة شح سود نبرتي تطلمة بخامك هون كيلو تولون تخليكم مجمريا أو زي نهاليت تنبرت أزيزاتو أو زي نهاليت مس أزيزاتو بيت سبا ستفولت أما بيت سبا لافتنا يسرح بوتاوي دما لافتن لأززلو ودي يخدو مالتي كيدوم حزي يرخوا هذا نحنا ما نيوسف عداقة كم زشت زلو أي نمبر كندينا حقنت كم زلو كندينا ابنت كم زلو سب أين مرمرنا من يتو عداقة يو كيدنا إنا نجز مالتي الناس ست زم بيت سوانا تخع كيدوم كفتم ناي أو عداقة لصرحو سبات كيدوم مسحاده يرخوا مالتي مسرخوا الساقعة كم زي عينت ديزاين ودما بخام زي عينت كسر حد لي قالت له نزودي إيش يبلا مالتي الساقعة ناي جزا ملو نغرتي اللي كلهم مستلوجهنو مصفاتاتو
مسق حوتات مالتيو لعلي 250 شح لود مالت كندينا نبرت مخانو بعدكم تفلطوا اخم الى يحسو كلنا بتلي دق انستيو لمغماتو ايطفئنانيو ان اذا حفتنا ساعه زي خعا مس اش مسرا مستناي لسرح نبرت مستسمع معت ገንዘብ ይብላሞ ገንዘብ ከዓት ተኻፍሎ ማለት እዩ እምነት በእምነት ኢሎም ዞም ቤተሰብ መሰረ ምስ አራኸውዋ በቃ ሳኸዓ በከምዚ ነገር ስርሐ ሌላ ተሓቶ ማለት እዩ ሓውና ኸዓ እሺሉ ይቀበላ ሃኡ ለከ ዞም ቤተሰብ ኩሉ ግዜ ክትትላይ ይገብሩኒዮም አራኸውን ጓንዮ እሳት ደለ ነገር ንትወድ ነገራተኛ እሳቶም ክትትላ ላጎሩ ላኸዱ ክትትላይ ይገብሩልኝ በቃ ከም ሸለልትነት ማለት ተዛይነቱና ሓደ ቤተሰብና ውን ስለምታይ ባና ላይ ትገብሩ መስምልምታይ አሕና ላይ ንገብረላና ዓይነቱ አተሓሳሰቡና አሎም እሳ ኸዓመችን ከምዚ ክመጽዩ አይትብሊን ሀርግጸኛ ናይ ኩላትን ደቅ አንስትዮ ኣብ ከምዚ ልበለ ኣብና ሰብ ህይወት ይጋጥምዩ ከምዚ ልበለ ሎም ተጠንቀቃ ኢሉ ተዘይኮይኑ ንሽተን ትጥርጥር እንድሕርናይ ለይረኻ ኾንካ ይትጥርጥርኒ ኻና እዚ ሓፍትና ኸዓ እቲ ወዲ ኩሉ ግዜ ላደወለት ኣብዚ ለሃሌት ኩሉ ግዜ ላደወለት ከምዚ ተሰርሐ ከምዚ ተወድአ ኩሉ ነገር ከምዚ ተዳለየ ይነግራ ማለት እዩና እሳ ኸዓታ የገራ እቲ ገንዘብ ሙሉእ ብሙሉእ ተቀዳዲ መኻፊላቱ ማለት እዩ እቲ ቪድዮ ማዓልቲ ልሰርሖ ቪድዮታት ክቀርላ ቀረጽ ክሰድላ ከሎ እሳ ኸዓ እቲ ንብረታ ለማ ልተዳለየ መሲልዋ በቃ እቲ ገንዘብ ሙሉእ ብሙሉእ ካፊላቶ ማለት እዩ ካብኡ ንሳ ኣብዚ ነራ ዓዲ ኸይዳ ዓዲ ምስ ከደት ከዓ ንብረታ ባዕላ ክትርከብ ደልያ ማለት እዩ ትናታ ሓሳብ እቲ ንብረታ ባዕላ ክትርከቦ ላብ ኢዳ እያ ደልያና ምስቲ ገንዘብ ካፊላ ከዓ ምስቲ ወዲ ኣቕሚጣቶ ተነ ቀንደው ዘይ ልተጋጌተ ነገር ከተቕምጦ የነበራይ ግን ኣቕሚጣቶ እና ዓዲ ምስ ከደት ካዕታዩ ዝወዲ ጸሊምዋ ኣብልኩ ማአነ الفعلي كتنقرن خلاص كم زكو خونا يكلني ليس بقى محله بلا بطعم بخيا بطعم حزينه ምንም በቃ ከነገርክና ይክሊ በተለይ ደቅ አንስትዮ ማለትና በኻመይ ክለክስ ክንድዚ ለአክል ንብረትሲ ከመገር خطል መኪ خእል ገሌለያ በቃ ምንም ክትውልያ ይትخልኒ ገሌላትኒ ናልኾነ ናወረቀት ወይ ፍርርም ክትገብራይ ትخእል እንድኺ ገሌለያ አነማ በእምነት እዩ ምስ ቤተሰብ መሰራኸውኒ በቃ ከይድኩም አራኸውን ምስልኩም አራኸውን ነሲ በእምነት ይዳም በካም ዝልኾን ገልስ አይ መሰለን ይገላ እቲ ወዲ ጭራሽ ሙሉእ ብሙሉእ ዳርጋ አይፈልጥክ ዓይነት ዘይኮነ እቲ ንብረት ከም ዝሸጦ ሸይጡ ድማ ከምዚ ገንዘብ ይመልሰለይ ክትብለ خلاص ኸዓ ዳርጋ የብለይ ዓይነቱ ማለት እዩ እና ሕሰቦ ኣብዚ ኣብ ስደት ነራስ በገዛ ገንዘብካ ኣብ ደራዕ ኣብ ዘይኮን ነገር ምእታይ ማለት መቼም ኩላትና ንፈልጤና ኣይኮነይ ልዕሊ 200,000 ብር ኣይኮነይ ወላ 10 ቅርሺ ግን ባዕልትና ንፈልጠና በተለይ ብህልኽ ብኒሕ ማለት እዩ እና ተኸብለክ እንደልየ ዘርባሕ ጽርከ ብለልክን ካልኣይ ክፋል ኦን ክሰርሐልክን ይኽእል የገጠም ካዚ ዘርባ ክሕጽረልክን ማለት እዩ ተኸብለክ እንደልየ ኣብዚ ኮይንኸን ኣይተኣዝዛ ኣብዚ ኮይንኸን ክትእዝዛ እንድሕር ደሊኽን ወድማ ግዴታ እንድሕር ኮይን ከዓ ተቀዳዲንክን ገንዘብ ኣይትኽፈላ ተቀዳዲንክን ገንዘብ ኣይትኽፈላ ካው ከዓ እዞም ዓዲ ዘሎ ቤተሰብክን ከዓ ቀረባ ናይ ባዕልትኽን ወለድኹን ክኾነለዉ ወለዱን ክኾኑ ከለዉ ከዓ ኩሉ ግዜ ላኸዱ ክከታተልዎ ከም ልከታተልዎ ክትገብራ ኣለክን ካብኡ ሓሊፉ ግን እቲ ንብረት ምስተሰርሐ ወዲያውን ምስተሰርሐ تجنزب كتخافلا كل مول بلو كتخافلا يبركني جنزب كن كشاولا يبركن تركوا نبرت كن مالتيو اتنبرت كن كعا أبنايتهم مسارح تتويد ما تصوم صور حلو بوتا كتقومت يبركني جيز لابوتا كن ويد ما سقط لفت الدلهنا كتمتسا علكن يلكن عقد أميكم زي زقد أما حفتنا كاب حدا أبناي كتماتات نشتون رح اللي زنبر أو حورتس أو قطر زنورو ولد أيام كابو زم بيت سبعيام هم جرم أرخيهم والسخعة أمينة إياه أو زي الساعة مئمان كبديو كوينو زلونا نعلم ما أنت ملختي إذا تمثل ما تشمت المات بزح نجر سمي خنطونا أخنمو
أحواتي معري بزخالكن أمتن نبرتكن تخاتاتلا كبلكن يدلي كاب طلمت እግዚአብሔር ይምሐረና ነለማ አንተ መልእኽቲ እዚኣ ትመስል ነይራ ብኻሊ ቪዲዮስ ካብ ዝመፀኩም ሰላም ወሰናይ ናኹም ሰላም ለኪ እንዘንሰግድ ንብለኪ ሰላም ለኪ እንዘንሰግድ ንብለኪ